السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا من زمان تارك الدجاجات وما جاي هنا، فيحتاج لنا ترتيب وتنظيف الغرف. ماي ما باقي. يعني مثل ما جاي تشوفون، شوفوا حال الغرف ايش صاير بيها. طبعا ما شاء الله الجو حلوة. طبعا جيت الحمامات وين مسوين عش مبيضين. راح نعطيهم مي. سنعبر على غرفة الحمامات، شوف شكو ماكو. مفتاح ماكو، بس شوف وين المفتاح. طبعا ما لقيت المفاتيح، اخوي مودي وياه. شو هنا جاي اشوف الحمامات مبيضات هنا هم، ما جاي تشوفون، ما اعرف واضح ايه واضح. مثل ما جاي تشوفون، شوفوا حال الغرف. وغادي هم اكو مكركين دجاج رومي او دجاجة شو اسمه الفسيفس. ان شاء الله باكر هنا اجي اسوي لي كم رف حتى اخلي هدول الاغراض اللي بالقاع. راح اسوي هنا غرف، الرف العفو، نخلي هدول الاغراض اللي بالقاع، الكرك والقزمات، يعني الاغراض كلها بالقاع. اجيب لي دريل وازرف الحايط واخلي عليه شاش، واخلي عليه من هذا اللوح الخشب مال النجار، واصفط بيه الاغراض، وبعدين انظف الغرف ان شاء الله. طبعا عندي 7 دجاجات، 2 منهم دجاجة والباقي 5 ديوكة.